الاخت بسبوس نط في صندوق الفاكهة والصندوق اقفل عليه. بسبوس كان مبسوط جوه الصندوق. فجأة والصندوق اتشحن على سفينة. بسبوس اتصدم وكان خايف جدا. بسبوس شاف فاكهة كتير على السفينة كأنه في حلم. فجأة ظهرت كابوريا كبيرة. الكابوريا قعدت تجري ورا بسبوس عايزة تمسكه. ابو بسبوس قلق على بسبوس وحدد الموقع بتاعه على الخريطة. ابو بسبوس ركب اللانش وراح على السفينة ينقذ بسبوس. بسبوس بيهرب من الكابوريا ومش عارفة تلحقها وعمال يضحك عليها. ابو بسبوس وصل السفينة لقى سلسلة مسكها وطلع السفينة ولما وصل اتصدم. لقى بسبوس راكب على الكابوريا وماسك سيف وفاكر نفسه صلاح الدين. ابو بسبوس حضن بسبوس واداله تفاحا. بسبوس وابوه مبسوطين وانت لسه ما عملتش لايك ومتابعك.